صباح الخير، الحمد لله على السلامة تمارا. لقيت القناة يقولوا ظلمه بدوني، ظلمه يا ربي. الله يسلمك، تعال تامر، تعال ابوسك حبيبي. الله يسلمكم، شلونكم؟ مشتاقة لكم. شنو هاي شنو هاي؟ وش ريحة اسيا. حاولت اخويا الكلاب يريدون يورثون السيارة، دفروني من الدرج وعندي ثلاث خياطات بجتفي ترى. كذابه. والله العظيم. سلامات علي، سلامات عيني محسوده. هلا هلا شلونك؟ محسوده محسوده. بغيت ما متي، ما صار لي شيء. لا ما يصير، عري عري. والله تمارا والله. لا والله والله لا مريضه، بالعكس حتى المرض لاقي لان ضعفانه. هذه من ضعفانه. طبعا اجوا وزارني الدكتور الله يحفظه ان شاء الله، استاذ حيدر العبادي، وصى الشعب علي. زارك؟ ايه قال هاي بنتكم امانه في رقبتكم، الشعب العراق كله جزارني. اشكر الشيطان، الشيطانات. شيطانات شنو؟ شيطانات منو؟ السيطرات، مو قاعد على حد، السيطرات. واشكر الجيش وكل المواطنين العراقيين الاشراف اللي قاموا بهاي الوقفة. بس بخت لا قصوها، لا صار بيك شيء. لا اسم الله يا بس كسر. تحب تجرب؟ لا كافي كافي، استحيت.